فرحتي إني لاقي شغل بالمدينة كانت لا توصف، وبدي أطلع من الريف. كنت إنسان طموح جدا، بدي أطور من حالي وزود دخلي. نزلت على الشغل مباشرة. كانت أول أيام متعبة، بين شغل تفهمه وبين كنت عم دور على شقة سعرها مناسب لحتى أنام فيها. نومة الأرض بالشغل كسرت ضلعي، لحد ما إجا واحد قال لي تعال شفت لك شقة سعرها بيناسبك، شغل دروشة. رحت شفت الشقة، كانت قديمة شبه مهترية والتراب ملان بالشقة، مدري قديش صار ما تنظفت. الشقة عبارة عن أوضتين صغار وصالون ومنافعهم. بتفوت الباب الرئيسي أوله بيقابلك ممر، يمينك مطبخ، قدامك الصالون. بنص الصالون على اليمين بيجي أول شي الحمام، جنبه أوضة ومقابل الحمام في أوضة، بس هاي الأوضة مقفولة بجنزير وعليها قفل، والقفل باين جديد. لما فتت أعمل نظرة على الشقة دخلت الحمام اشمئزيت من وساخته والصراصير على الحيطان والمي معبية الحمام. كملت للأوضة التانية، حسيت بكتمة وضيق الصدر. حسيت على الرجال يلي معي اجا وقف وراي، عم بقول له بدها شغل وتنظيف ليوم التنظيف يا عمي، وتتغير اللمبات لأنها قديمة كانت ويا دوب أعطي إنارة. ما أخذت إجابة، بدير وجهي ناحية كتفي اليسار وطلعت بحكي مع حالي وما في حدا، مع إني حسيت بحدا عم بتنفس واقف وراي. طلعت لبرا لقيته بالبلكون، قلت له عم بحكيك فكرتك لحقتني. ابتسم ما رد علي. قلت له ايه يا عمي، الحمام الظاهر فيه مشكلة سباكة والبيت إضاءته معدومة. قال لي هذا المتاح يا عمي، وبهيك سعر ما راح تلاقي، والسباكة إن صلحتها منحاول نحكي مع صاحب الشقة، يا هو بتكفل يا بتتقاسموا التصليح، أما أي شي تاني أنت تتصرف فيه. بس بدي منك شغلة واحدة، هاي الأوضة المقفولة ما تفتحها، اعتبرني أجرتك البيت لأوضة وصالون، مشان هيك أجرتها بهذا السعر. طيب شو في الغرفة المقفولة يا عمي؟ بركي بكرة بلوني فيه. قال لي أصحابها مسافرين، فيها خصوصياتهم وشوية كركبة. هاد لون الكنبايتين عمي فيك تستخدمهم. ماشي، اتكلنا على الله. أنا بصراحة بدي شقة بدي أنام فيها، تعبان، نومة الأرض قصت ظهري قص، وشوي شوي بظبط الشقة، أصلا كلها هي أخدها للنوم، ومع الوقت بجيب حدا محترم يسكن معي، منه بتقاسم الأجرة ومنه بكون في إلي رفيق ابن حلال، نطلع بأيام الإجازات. المهم ونحن طالعين من الصالون للممر لمحت خيال أسود طلع من حيط وفات بالحيط التاني، خبط فيه خبط، والعم قدامي جمد بأرضه، أنا خبطت فيه. بعد خطواته صارت أسرع، وفارد دراعه قبل ما يوصل بيمسك مسكة الباب لحتى يطلع يلحق يهرب. أنا شفت هالشي بس ما أخذت فيها لأنه إنارة الممر شي بيهوي ناقصة كتير، يعني خيالنا ممكن يعكس. رجعت على شغلي، نمت هنيك لتاني يوم. قلت بستلم المفتاح وبروح بنظفها على بين ما يبلغ صاحبها انه تأجرت، ولازم يقول له على الصحية السباكة مشان بلكي هو بيشيلها بخفف علي يعني. وانا بصراحة زي ما قلت لكم انا بدي الشقة، انا مشواري صعب ومتعب، بس البداية بأي شيء اجباري بده يكون هيك. يلا مع الوقت بتصير انظف وبظبط عفشة وبجيب تلفزيون، وعامل حساب ان اهلي اجوا من الضيعة مشان يلاقوا كل شي جاهز ونظيف. اجا العم سلمني المفتاح، اخدت شوية منظفات ودواء صراصير، واجا شاب يشتغل معي عرض انه يساعدني. دخلت سميت بالله وقلت السلام عليكم. لازم التسمية والسلام لانه في عمار الدار بكل بيت. لقينا الكهرباء مطفية، امبارح طلعنا وتركنا الضو شغال. بشغل الكشاف الموبايل بلاقي القاطع نازل، رفعته. وصلت لعند الصالون، في هوا جاي عم يلخم فينا وكل شي مسكر. شمرنا بسم الله، شغلنا قرآن مشان نتونس بالصوت. لاحظت كل ما نكنس الأرض تحس تراب لسه فيه، وأنا عم بشتغل دق باب البيت. كبست ستوب للموبايل اتأكد إنه سمعت صح ولا لا. رجع دق الباب، سندت المقشة على الحيط، رحت افتح ما لقيت حدا، مديت راسي يمين شمال ما في حدا. رجعت فتت، سمعت رفيقي عم يقول ايه شو عم يصير معك. قلت له دق الباب ما سمعته، يمكن اولاد البناية دقوا وهربوا. قلت له خول على بياخة منهم بكرة. المكنسة لقيتها ملحوشة عند رجليه، هو كان عم ينفض أباجور الشباك بالأوضة الجوانية. خلصنا تنظيف وشطف،
بخيت الحمام وبخيت البيت كله، غسلت غطيان الكنب اللي كانوا موجودين، نفضت الكنبايتين من الغبرة، فتحت الشبابيك لتنشف الأرض ويتهوى، وطلعت وريحة البيت صارت شغلة. صح كنا فارطين تعب، بس قلبي فرح لما خلصت. حسيت في شي هيك أنجزته. بدلت لمبة الصالون، جبتها صغيرة مبدئيا لبين ما غيرهم كلهم لأنه ما ضل معي مصاري. قال لي رفيقي عندي فرشة بتدبر حالك، وخوش شرشة في الدنيا صيف مالي بعاسته، وأنا معي شباب بالسكن بدبر حالي إن ناقصني شي. خدني ورحت محل ما هو ساكن، نمت هالليلة عنده. تاني يوم بنزل شغلي بعد ما عرفوا الشباب إني أخذت بيت، وواحد قال لي عندي فرشة ومخدة، هاي صاروا فرشتين. وواحد قال لي بعطيك عدة مطبخ وصحون وكاسات وسكاكين ومعالق، قال لي عدلون زيادة عندي، وفي عندي كتل صغير على قدك سخان مي يعني. قلت له لك ما في داعي، لا عندي لا غاز ولا براد، وكل أكلي برا لبين ما ربك يفرجها. ضل مصر إني آخذن لأنه ما حلو ما يقدم لي شي لو كان بسيط. وعزمني، بس خلص كركبت البيت عزمني روح اتغدى من تحت ديات أمه، قاعد مع أهله. طلعت من شغلي المرة الثالثة من دون شغل إضافي لأني مضطر لحتى أخلص أموري. أخذت هالأغراض من فرشتين ومخدة وعدة مطبخ. إجا نفس رفيقي اسمه يحيى. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم، دخلنا. حطيت الأغراض من إيدي، طلعنا أكلنا، رجعت على البيت. لقيت كاسة وصحن مكسورين بالأرض مطحنين، والسكين كانت ما لقيتها. استغربت، قلت يمكن قطة فايتة أو في فار، الله أعلم. لميت المكسور، قفلت الشبابيك، ما عرفنا نشرب البيبسي. شربنا زرنا، صرنا نتبادل أنا وياه لحتى نمنا. صحيت جسمي مكسر، أنا حاسس كل ضلع عندي ميبس. كملنا للشغل، شربنا قهوة على الطريق. بيقول لي رفيقي هاي الغرفة المقفولة شو فيها؟ قلت له يلي بعرفه كراكيب أهل البيت، يعني شغلة خصوصياتهم. قال لي سمعت شي عم يحف بالخشب سفل الباب. قلت له هاي هي، يبقى في فار جوا، اليوم بحط لهم سم وبقفل هاي المسافة. قال لي خود من محل لا تتكلف تشتري، استأذن صاحب الشغل وخود منه. رجعت آخر الليل فارط من تعبي. رجعت اشتغل إضافي لأني رجعت شي الساعة 11. بدنا نعمر الجيبة فاضية يا جماعة. رجعت هلكان، جبت سم الفيران ومعي شقفة اسفنجة، فرشتن على كرتونة، دفشتها شوي تحت الباب. حسيت أصابعي لمست شي. جبت اسفنجة، سكرت الارتفاع بين آخر الباب والبلاط، شغلت القرآن وعوام على النوم مثل القتيل. هيك نظامي، اطلع الصبح ما ارجع للساعة 11 بالليل. غير ثيابي ونام، طب ما احس بأي شي. لسه ما بلشنا استنوا، اسمع يلي صار. بمرة راجع، فتحت الباب، اللمبة بالممر مطفية، عم لحمس على الحيطان لأكبس الزر. حسيت بشي سخن على كف ايدي. بسم الله، شغلت الكشاف، القاطع مو نازل. فتت اضوي جوا، ما في كهرباء، وبالعمارة جاية كهرباء، ايش القصة؟ وقفت على باب البيت منتظر تيجي، وعلى ضوء العمارة عم بتونس. دقيقتين واجت الكهرباء. فتت ماني مرتاح، غيرت ثيابي، لحشت البنطلون على الكنباية، حطيت موبايلي بالشحن، شغلت القرآن ورحت اسطيح نايم. قمت الصبح أخذت دش وأنا عم بتحمم، فتح باب الحمام علي. خلصت حمامي أوام، طلعت ما في حدا. سخنت مي، سويت نسكافيه بلاك، وطافي موبايلي يشحن بسرعة لأنه صحيت لقيته مطفي مع أنه كان بالشحن. لما بنام دايما بفتح باب أباجور البلكون وبسكر الباب لما بطلع، ولما أكون بالبيت بخليه مفتوح، بحب أقوم على ضوء الشمس. وشباك الأوضة والمطبخ والحمام كلهم مفتحون، وكلهم عليهم حماية حديد، بس بطفي لمبة الممر لأنه بتضل شغالة بالليل، وأنا طالع بشغلها مشان لما يجي. مدري في شي استعجلني، قمت قوام طلعت، وأنا عم رد الباب عم بقفله سمعت بكى طفل. وقفت ثواني، هالصوت من عندي من جوا، لا بجوز مش جيراني اللي جنبي. كملت لشغلي، رجعت على البيت، بلاقي شنطايتي متغير مكانها وأوعية بالأرض. أنا حاسس فيه شي البيت، بس بحاول أتناسى، ما بدي تعشش أفكار براسي لأنها بتكبر وبتزيد وراح تخوفني أكتر. وين بدي أروح؟ ما في غير هالقرآن يلي بشغله بيعطيني قوة ووناس وما بخليني أخاف من شي. وصرت أقول هدلون عمار الدار يلي بيعرفوا هدلون
ما بيأذوك. أهم شي لا تغسل ولا تطالع أصوات بالليل وطرطقة زايدة بشكل متكرر، لأنه بتضايقوا وإلن حياتهم كمان. نمت صحيت بنص الليل، حسيت حدا ضغط على فرشتي ولمس أسفل ظهري. قمت ما في حدا، غطيت حالي بالشرشف، قلبت لجنب التاني، شفت واحد ضخم أسود قاعد على الكنباية. رجعت فتحت عيني منيح، اختفى. ينعن عرضك. قلت بتهيألي، ضليت عم بتعوز لنمت. قمت لقيت أوعية بالأرض، بس البنطلون مثل ما هو مفرود على الكنباية، محل ما شفت الخيال الأسود قاعد. نفس الروتين المكرر، دوش، سخنت مي، عملت نسكافيه، فايت على الصالون، بسمع باب الأوضة عم يطبق ويفتح. بتعرف لما لسان الباب ما يكون علقان بالفتحة تبعيته، بصير الباب بلق بهز، يعني لولا القفل كان فتح. قلت هاي هوا، يمكن شباك الأوضة مفتوح. وأنا نازل من الشغل عملت نظرة على الشباك من تحت، ولقيت الأباجور مقفول، يعني ما في هوا ليحرك الباب. والصوت السكسكة هاي مزعجة كتير. كان يوم خميس وبكرة الجمعة معطلين. يوم خميس ممكن أطلع بكير على انتهاء دوامي، أو صاحب الشغل ما يعطيني إضافي، باخد أجاري أو سلفي مشان ما أصرفهم كلهم. هالمرة لا طلعت بكير ولا اشتغلت إضافي. رفيقي يحيى قال لي اليوم جاي نام عندك، هو بيطلع قبلي، ما بشتغل إضافي. شوف ايمت رح تطلع اليوم وبيجي، منجيب أكل ومنروح نسهر عندك، وبكرة منفطر برا بحارات الشام القديمة، بنعملنا لفة هيك. بصراحة بدي يجي يونسني وحابه يسكن معي لأنه شاب مؤدب، وبنفس الوقت ما بدي يجي، ما بدي إياه يجي على هاي الشقة أبدا. ما فيني أقول له هيك، هالشي بزعله وما رح يفهمني. تركت على الله. هو طلع الساعة 5 وأنا طلعت الساعة 9، ما كملت ال11. قلت له رح أطلع. قال لي أنا برا بالسوق، روح أنت سبقني ولاحقك، رح أجيب أكل. شو جاي على بالك؟ قلت له بصراحة بيتزا، إن في حدا بيعرف يعملها ومجربه هات لي معك، بس تجي نتحاسب. أوكي أوكي. رحت البيت لأتدوش. أول ما فتحت الباب سمعت صوت صفقة فظيعة، وما عندي شي بالبيت لا يترمي أو ليطالع هيك صوت. ولمبة الممر فصلت وأنا واقف لسه ما دخلت. سميت بالله شي 20 مرة. السلام عليكم. فتت شغلت ضو الصالون، ما في شي. فتت بدي اخد حمام، باب الأوضة المقفول يلي مقابيل الحمام عم يسكسك. عصبت منه، صوته مزعج، شي بنرفز. مسكت المسكة، كانت سخنة، دفشته لعندي مشان يطبق. لك أختك على أخت هيك شقة. أنا هربت وخلصت من شوفات الرعب بالبلد، لاحقيني لهون، بدكن تعرفوا حياتي. فتت حمامة، سمعت نقر على باب الحمام، ما ركزت، طنشت. رجع النقر مرة تانية. قفلت الدش اتأكد، صوت المي بتشوش بتضيعك. ايه ما في شي، بتهيألي. شوي كملت حمامة. قد ما قربت خلص اتفتح الباب علي. قلت هاي البيبان كلها مهترية، بدفشة صغيرة أو نسمة هوا بتلق هيك وبتفتح. أنا عم ساير حالي، بعرف رح تفهموا ليش. بوصل للصالون، شي خبط على الباب من جوا الأوضة الغامضة هي. ما لحقت أسرح بالصوت، بخبط باب بيتي. نقزت. قلت اجا يحيى. طلعت، ما في حدا. بطلع على يمين، بلاقي قطة عم تطلع ناحيتي، بس مو علي. لقيتها مثل عم تستعد للهجوم، وعم بتطالع صوت هاي الخرة، وعم بتبخ. لك ايه ما في غيري واقف. شو هي حولها؟ عيونها علي ولا جنبي ولا انا اللي انحولت؟ عم لف بدي ارجع، فعلا خيال اسود مثل البرق اتحرك من جنبي طلع لبرا. سميت بالله بدي اقفل الباب، سمعت كلمة استنى استنى. رديت سحبت الباب. رفيقي جاي وجايب اكل. قلت بقلبي والله تكيف اليوم معي بالبيت. هلا حبيب قلبي، خش يا اسطى، فوت حبيبي. فتنا اكلنا، دردشنا شوي. بقول لي يا زلمة ما بتخاف تقعد لحالك؟ قلت له لا عادي، خفنا بما فيه الكفاية ونحن صغار. بعدين انا بلحق فكر خاف ولا لا، اوام بنام طب ما بحس على حالي. لكن بقول لي الواحد لحاله ممكن يتهيأ له كتير شغلات. لك انا ما بدي اخذ واعطي معه بالموضوع، بدي غير السيرة. برجع بفتح باب الغرفة المقفولة وبيقفل. نقز الصبي. قلت له هوا شباك الأوضة مفتوح،
ما عم يعلق لسان الباب وما عم يقفل منيح. التهب موبايله. أنا ارتكيت إيدي ساندة على راسي. في كتلة خيال أسود لاحقتها بنظري لفاتت لحد المطبخ وتبخرت. ضحكت من دون صوت. خلص وصلت الرسالة، البيت مسكون قولا واحدا، ما بدي إياه يحس. رجعنا فتحنا سيرة، ولف ودار ورجع فتح لي قصة الجن. لا قلت له قفل على السيرة يستر على عرضك. قام ضحك بصوت عالي، قال لي بتخاف تحكي بهيك أمور؟ قلت له لا عادي. قلت له كرمالك انت ما تخاف. اجا دوري اضحك، قال لي لا ما بخاف. قلت له ما بحب جيب سيرتن، والخوف موجود عند كل انسان وإله انواع، شغلات تخاف منها او شغلات تخاف عليها، بس بضل اسمه خوف. ما بحب جيب سيرتن مو لخوف، مو لاني لحالي، بس طبيعة المخ بيولد شغلات وبرسم مخيلات، حتى احيانا مع مؤثرات صوتية هي مسموعة بس بمخك، بس انت بتفكرها مسموعة برا. وأنا عندي قناعة لما تجيب سيرتهم هيك عم بتناديهم أو تتحداهم إن تمقلست عليهم أو سبيتهم، خاصة كأنك اغتبت حدا وهالشخص عرف إنك اغتبته، إجا يحاسبك بيواجهك. هدلون هيك تماما. فيعني هن بحالهم ونحن بحالنا. قال لي تعوز قول بسم الله إن خفت أو شفت شي. قلت له والنعم بالله، بس أحيانا ما بتلحق تقول من الخوف، أو بتربط لسانك ما بيخلوك تنطق. يلي قلبه عامر بالذكر والدين هدلون محصنين، أما نحن لسه عاديين وخطائين وأقل شي عم نشرب دخان. أنا هون تقريبا فهمته شي، وبنفس الوقت سبقت بخطوة لقدام. إن شاف شي يكون فهم، ما يجيب سيرته. لسه ما خلصت سمعت قلبت كاسة على كاسة طبقت صحون بالمطبخ. قلت لك ما تجيب سيرته، وضحكت. قام شاف ليرتاح باله، لقيته بقول بسم الله الرحمن الرحيم. شبك؟ قال لي شفت ولد صغير قاعد على المجلى. قلت له تهيألك لأنك فتحت السيرة ولمبة المطبخ مطفية، شلون بان معك؟ أنا على يقين البيت مسكون وفيه شي، في شي غلط بالبيت، بده مداوم على القرآن ولازم تلاوي بصوتك ويتشغل بالبيت كمان، ورح ياخد فترة منيحة. إلا إذا كان في أعمال نجاسة، أعمال سحر أسود، هون موضوع كبير ومعالجته بدها تعب أكتر، والعلم عند الله. إجا وقت النوم شغلت القرآن. صحيت بدي فوت على الحمام، مدري شو كان الوقت بس بظن شي 3 ونص. فتحت الباب، في طفل قاعد على الحمام عم بهز برجليه. تعوزت رجعت خطوتين لورا، بعدين ما عاد في شي. فتت من هون يا دوب قعدت، صار يطرق الباب علي. فكرت رفيقي لسه مو صاحي، 3/4 نايم. فتحت الباب طلعت ما في حدا، وبلاقي لكم رجال قاعد على نفس الكنباية. لك يا عم الدنيا عتمة بس أنا شايف واحد. سميت بالله، تعوزت ورجعت نمت. شي إنه رجعت نمت مدري قديش الوقت، ما بعرف قديش مضى يعني. في حدا دعس على فرشتي، مشي خطوتين، بعدين سمعت صوت المشي عم يدب تبع البلاط بالصالون. بقلب على الجنب التاني بفتح عيني بلاقي رفيقي واقف على البلكونة عاطيني ظهره ومشغل سيجارة. بقول له شبك؟ ما رد. ناديت له، قال لي بصوت خشن رجع نام. طبعا موبايلي فاصل شحن. رجعت نمت، صحيت ما لقيت رفيقي. أكيد هذا بالحمام. قمت أنا بدي فوت، في صوت مي جوا، عم بستنى برا ومحسور. هلا بطلع، هلا بطلع، ليكو رح يطلع. لبين ما سخنت مي وساويت نسكافيه وقلت ما رح استعجله، رجعت ما طلع. ناديله، خبط على الباب ما برد. فتحت الباب ليكون صار له شي، بفتح ما بلاقي حدا، الحمام فاضي. فتت محصور، بس اطلع بفكر. طلعت بناديله، لك يحيى يحيى، بنطلونه هون مستحيل يطلع بأواعي النوم، وين اختفى؟ وقبل شوي لما كان بالحمام أنا سمعت صوت المي شغالة. هون خفت من شغلة كبيرة ممكن تصير بعرفها بيني وبين حالي، يمكن سحبوا الجن. لبين ما لبست فتت على المطبخ جبت كاسة القهوة السريعة وأنا ضايع. وين بده يروح؟ مستحيل يطلع بأواعي النوم، نحن شباب يعني بأواعي مبهدلة وين بده يطلع فيهم؟ فايت على الصالون، بقيتكن الأوضة هي المقفولة مفتوح ربع. لك شو دخلوا لهون؟ مجنون هاد. بقرب بناديله بدي فوت،
شي إنه عم مدرسي بلمح وحدة سودا مغطاية وواقفة متل عم تستناني. يا ويلي شو بترعب. بلمح البرق بطلع برا البيت، شلون طلعت ما بعرف. بما زدت تحت واخدت نفسي واستوعبت لك وين بدي اروح. لك شو هذا اللي شفته فوق؟ طب هلا كيف بدي اوصل لصاحبي؟ شو صاير له؟ فشو صاير بهذا الشاب ما بعرف. طب كيف بدي ادق له؟ موبايلي تركته فوق واكيد مطفي لان فهمت الحكاية كلها. بس منيح اني كنت لابس اوعية. قلت له امشي ناحية المحل وبكمل ناحية بيت يحيى، بدي المع حدا بعرفه وبتصل عليه ليحيى. لقيت بطريقي سبيل مي، رحت غسلت وجهي، شربت وبليت شعري نافش من الرعبة أكتر من نفشته بلا جل. لحتى وصلت وشفت واحد من الشباب اللي ساكن معهم يحيى راجع على بيته برجوع بقول له اتصل لي على يحيى. قال لي بالبيت فوق، شو بكون متزعلين شي؟ قلت له فوق. قال لي ايه فوق؟ قال لي متربع ومكشر وما عم يحاكي حدا. قال لي شو صاير معكن؟ قال لي. قلت له ما في شي، طلعني معك. طلعت لقيت يحيى وجهه ما بتفسر، آكل صدمة. لك شبك ساكت؟ لك شبك؟ قال لي آسف تركتك وطلعت ما قلت لك. بصراحة فكرت عم يلطشني حكي إني أنا تركته وهربت. سكت شوي، قلت له أنت حقك علي، بس مدري شلون رجلي خلتني أهرب وتركك. وبدي دقلك موبايلي بالبيت وفاصل شحن من خوفي ما بعرف شو صار. صدمني وعم بيأشر لي على تيابه وتياب النوم يلي لابسن. بلي هربت قبلك، تركت أواعيي بالشقة فوق بنطلوني. حسيت على حدا عم بيهز بكتفي عم بفياني. فتحت عيني بلاقي ولد صغير قدامي، منظره براحب بخوف، عيونه كبيرة وسودا. أنا قمت فقت، أنا فعلا شايف ولد صغير، أنا ما بتهيألي. في وحدة جنبه حلوة كتير عم تحكي كلام غريب، فهمت كلمة تطلعه، بس وهي عم تنطق منظر بيرعب بيقطع الخلفة. ما قدرت طالع صوتي، ما بعرف شلون نزلت، ما بعرف شلون وصلت على البيت. لما جيت وانا قاعد نفس القعدة، مالي عرفان شو مصيرك. بالاخير عرفت اللي كان واقف على البلكون وقال لي نام مو يحيى، وصوت المشي مو يحيى، والولد اللي شفته والرجال والبنت كانوا حقيقيين، والبيت مسكون بالجن. كل أصوات الدق والخبط مشان يرعبوني ويطفشوني. الأحلى من هيك يلي كان جنبي مو يحيى، لأنه كان طالع قبله. بدعي من ربنا إنه هالشي يختفي من ذاكرتنا، وخاصة لرفيقي، لأنه إن بقي رح يزيد ويأذي. أنا في شغلات كتير تعودت عليها، مشان هيك لسه في تكملة، وراح أقلكن على الشغلات الكتيرة اللي كنت شوفها. ومشان هيك كنت ساير حالي وطنش، وصار عندي موضوع طبيعي. بس انك تشوف اشخاص هاي صعبة كتير.